السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالكم ديما شكيب السائغ ديال الابتكار والصنع يدوي، ماشي آلي، يدوي، كلشي ارتيزانال. نبداو بهادي ان شاء الله، بسم الله. هادي كانت سوبيرا، ها هي من نوع رفيع، هذا قاصحه يعني لا ماتير ديالها مزيانه، مصنوعه ماشي داكشي ديال 100 ريال، ولا هادو ديال 15 درهم، كبيره ديال 15 درهم. حيت الناس يسولوني على العوامه راهي رخيصه، لا، هذه ديال 15 درهم. غنوريكم شنو غديروا بها. هذه عوامه تدار في القفز كما القاعده اللي تنوريكم انا. ها حاشاكم ديال الفضلات ديالها، ها هي مأخوذه من هذه. ملي تناخذوها من هذه حتى هي تنقدروا نديروا بها عوامه ثانيه الا قطعنا هاد الباندا، ياك، ونقدروا نديروا بها حاجه اخرى. ها هي هذه تحيدات منها باش دارت عوامه في قفز. هنا استغليتها واخترعت منها كاش جوا ديال الفراخ، تشري فيها الفراخ حامله الطيور. ملي تشريهم بلا ما تشري داك الساشي ديال داك البوشيت ديال 1 درهم من السوق، هذه حامله الطيور، حامله الطيور تنقولوا لها بالدارجه كاش جوا، ولا جات من كاج هو صغيور ما تعيش فيه الطري، تيتهز فيه ترونسبور. الوغ هانت ها كي درنا لها هاد السلوكه هنا، الرجيلات باش تحط، ها هي الرجيلات، ياك. وهنا فين تخشى طير غنوريكم الباب كيفاش يركب. تنركبوا هادو ديال البنايه ديالهم. هذا الاعمده علاش تيوقف، تيعطينا داكشي فيرتيكال. ها هو دا كما مسرح. تركبوا هادو، قلنا واحد، فوالا. دابا ها هما الاعمده، غادي نجيو هنا، غادي نركبوا هذا واحد فيه ثقبه هنا وثقبه هنا ديال هادو نيت. بحال هكذا، الاخر هكذا. هادي ها نتوما كي تشوفوا. دابا تيبقى لنا هذا، دابا درنا هادو طوال، غنديروا اللي غادي يشد مثلا هذا، ياك، غادي يشد هنا باش يشد لا ليميت ديال هذا باش ما يبقاش يتحرك. راه بحال خدامين في شي لعبه ديال الدراري الصغار، تتركب شي دار ولا ساهله. هانت احنا درنا دابا هذا، نعاودو نديرو هذا اللي هنا اللي غادي يدخل فيه الباب. فوالا، ها هو بحال هكذا. هنا خصو يتسرح.
دابا نركبوا الباب ديالنا، ها هو بحال هكذا. هانتوما الباب غتكون موجدينو فيه التسلوكه تيلصق في هادو اللي واسعين. ها هو هانتوما هو تيمشي ويجي، خاصو هادو الثوابت ديالو. هانتوما هذا الفران، هذا تيجيو من لهنا بحال تتخيط انت. فوالا تمشيو هكا، الاخر اللي درنا ليه الفران ها هو تيدخل في الباب عاوتاني تا هو. ها هو هانت بحال شي برا وخيط. ها تنخيط يمشي هكا تا للراس، ندخل في هذا اللي هو هذا. ها هو من بعد تتفرانيو. ها انت الفخان تديروا الكاله ديالو تسدوه. هذا ها هي ولات عندنا كالجوا، سي فاسيل. هانت هنا غنديروا ليها ليديده ديالها من هنا ومن هنا. ها هي هنا، هادي دابا ما تضيعش بلا ما تلاح، هي ولات كالجوا. كاينه هادي حاجه اخرى، هادي الا شفتوها راه تعرفوها، فطامه وعوامه في نفس الوقت. ها الباب ديال الفراخ تتحطهم هنا، وهذا باب ديال الانثى اللي تتوكل ولادها. انا نوريكم كيفاش. هذه سيباراسيون بربعه ديال، مثلا عندكم سيباراسيون بحال هذه ولا كبر منها، تتبدا من هذه الى اكبر. تنحلوها مثلا، حيت دابا هنايا تيداروا جوج ديال الطيورات، تقدروا ديروا انثى هنا والذكر هنا. ملي تيبقاو ينادي عليها حتى تيتوالفوا، من بعد تحيد ليهم غير هذا البلاستيك باش تشوفهم واش بداو يعطيو العلامه ديال زعما يتاكوبلاو باش يتزوجوا. هنا تحيدوا هذه ديال السيباراسيون. ها هي دابا ولا قفز واحد فيه جوج ديال المعلفات، وحده من هنا وحده من هنا. ها هما اللي تشوفوا. حاشاكم هذه ديال الازبال والفضلات واي حاجه تتجمع هنا، راه بعيد السرير على هادشي، ما يوصلوش ليه الفريخات بالقفوله. ما بقيتش ندير كوليس. هذه دابا شكل اخر جديد ديال القفوله. هانت واخا تكون هي معلقه باش تعلق، تكون معلقه مثلا، هاي معلقه، انت يمكن لك تنزل هذه غير بهدوء، ما فيها لا صداع لا والو، ما دير لا صداع لا ديرونجمون لا والو. تحيدها لنفرض هذه بقات معلقه، هذه حاشاكم تغسلوها. وهذا وراه فليكسيبل، راه ماشي بحال هذاك اللي تيتهرس اللي بالالوان، القفوزه معروفين ديال السوق. ها ما هذه راه فليكسيبل، واخا يطيح في الارض كاع ما تيتهرس، من الفوق تيطيح. ها انتم كاين 4 ديال البيبان، هادو ديال العشاش، هادو اللي في الجناب ديال العشاش. كنتي ايمني دغواتي غادي تركبوه هنا، كنتي كوشي تركبوه هنا ولا بالمقلوب اللي بغيتي، اما هنا ولا عش هنايا. الا كان هنايا تتسد هذا، كان هنا تتسد الاخر. هادو ديال العشاش اللي في الجناب، هادو ديالك انت مع الطيوره. ها كاينين جوج، فاش يكونوا مسيبارين راه تيكونوا غير واحد اللي كل واحد خدام القبز. دابا تتخدمي بواحد، او طاكي من هنا وتشد من هنا اللي بغيتي انت، راه معروف. دابا نوريكم هاد الفطامه كيفاش تخدم. مثلا لنفترض هادي اون سيبوز هاد الطيوره والدين هنايا
او عندك سيباراسيون كبيره والدي لك فيها او موين او صغيره. او قبل ما تحلوا هاد الباب هادي اللي في الطامه بغيتو تخدموها عوامه راه بحال غادي غير هو الباب خصو يتحل بالقياس. الا كانت في الطامه كانت عوامه وخا يتحل كله. هاد السنينات تيركبوا في الباب قبل ما تحل الباب ديال القفز. القفص اللي فيه طيور ما تحلوش، هذا راه محلول ها هو يدخلوا هنا الطيور. غادي تركبوها في الباب بحال هكا تجلسيو. هاي دابا تشدات عاد نطلعوا. انا بالعين تندور هاد العوينات باش نتوما تشدوا من هنا. كانوا غيعوموا الطيوره تتحلها كومبليتمون. هانت ها وهي راه معلق القفز معلق وهما تيدخلوا تيعوموا. لان فاش لان نفترض اون سيبوز هما معلقين راه ما عندش الطير منين يهرب ولا شي حاجه. ها تيدخلوا الطيور يعوموا تيشبعوا ديالهم 1 سنتيم ولا سنتيم ونص ديال الماء على حسب الكبر ديال الطيوره. كانوا دي انسيبارابل كالوبسات تدي لهم حتى 2 سنتيم كاع ديال الماء وخليهم يعوموا. كانوا لي كاناري 1 سنتيم او البيروشه هو 1 سنتيم. هادي تخدم في الطامه بحال هكذا. الباب غادي يمشي على قبل الانثى باش توكل ولادها غير النص تقريبا، غير باش توكل ولادها هنا. ها هي لو بيك يلا هو اللي راسها ولو بيك ديالها هو اللي يدخل صافي وتتوكل ولادها ومنها عوامه ومنها. من بعد ما يتسالي تتسدوا الباب ديال القفص الكبير اللي فيه الولاد وهذا او اللي فيه الانثى والذكر. وعاد هذه تحتفظوا بها تغسلوها تنظفوها تعاودوا تستعملوها مرات عده مرات. وهذه هي كي تدير كتساليتو منها نظفتوها. هذه راه معلقه، تخيلوها معلقه في الحيط ولا هنايا. ديروها بلاصه من التحت وتشدوها بالقفوله ديالها. ها هي. وكاين هاد جوج قفوله هما لا جوستيس ديال هذا البانيو. هاهم تدور الاول تدور الثاني، حيت فكرت ماشي غير الحلال، فكرت حتى لا جوستيس باش ما يبقاش يلعب. هانت شحال ما تبقى تلعب لا والو. والسلام عليكم وتنتمنى انكم تكونوا كل عام وانتم بخير وعواشر مبروكه.